هلا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. هاليوم حبيت احكي لكم عن فوائد كريم فيتامين سي. مثل ما تعرفون اني احب اشارككم تجاربي بالشغلات اللي استخدمها وشغلات تكون دارجة، يعني هواية ناس صاروا دا يحجون عن فيتامين سي، فاني دا استخدمها وقلت ليش لا، خلي اشارككم تجربتي ويا فيتامين سي. فيتامين سي بنات كلش مفيدة للبشرة، يفتح ويعالج مشاكل البشرة. فيتامين سي مثل ما تعرفون عليها إقبال كلش كبير وإلها عدة فوائد. أول فائدة لفيتامين سي إنه شنو؟ ينعم البشرة، وأحلى شي بيها ينفع لجميع أنواع البشرة، سواء بشرتك كانت جافة، مختلطة، دهنية. وأحلى شي بيها همينة شنو؟ إنه يكافح التجاعيد، يعني يمنع إنه يصير عندك تجاعيد، يمنع تكون التجاعيد حول العين. إذا كان بشرتك بيها تصبغات يساعدك فيتامين سي حتى تتخلصي من التصبغات اللي عندك، ويعالج الهالات السوداء تحت العين. إذا كان عندك هالة سوداء تحت العين كلش راح تفيدك. فيتامين سي، كريم فيتامين سي يعزز إنتاج الكولاجين، وإحنا نعرف لما البشرة تنتج الكولاجين فهذا الكولاجين يساعد إنه يشد البشرة. وفيتامين سي يعزز إنتاج الكولاجين ويقلل إحمرار الوجه. كلش أنصحك تستخدميها، وكلش اقتصادية بنات، سعرها 5000 دينار. ومثل ما تشوفون أنا عندي 3 علب، هذا العلبة يبين عندكم تقريبا راح تخلص، فقبل ما تخلص أنا دائما أشتري منها. فكنت بالسوق فقلت فرصة خلي أجيب بعد 2، جبت بعد 2 منها، صرت مدمنة عليها كلش أحبها. قلت سعرها ب5000 دينار، أنا شخصيا اشتريتها ب5000 دينار، يعني أي وحدة تقدر تجيبها، يعني أي وحدة تقدر تجيبها لأن سعرها مو هالقد غالية. إذا تريدين تحصلين على نتيجة مضمونة استخدمي علبتين من الفيتامين سي، يلا تشوفين النتيجة، واستخدميها بالليل قبل ما تنامين، وتقدرين تستخدميها الصبح. هالشغلة تعتمد عليك، تريدين تستخدميها مرتين باليوم الصبح وبالليل، أو تستخدميها مرة واحدة. إذا ما كان عندك مجال استخدميها مرة واحدة. أنا شخصيا أخلي منها مرة واحدة فقط، أخليها بالنهار أو مرات أخليها بالليل. الشغلة يرجع لك، إذا تستخدميها مرتين تشوفين نتيجة بعد أحسن، ولا تخليها على أطراف العين. وأحلى شي بيها إنها ما يزيد البشرة ويقلل المسامات همينة. وأني من عشاق فيتامين سي.